يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم ما شاء الله ما شاء الله الشيطان الرجيم احسن दांत खोल कर दे بسم الله الرحمن الرحيم احسن يسألونك عن الأنفال الله يفتح عليك احسن قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله ما شاء الله شيخ شعباني ما شاء الله يسألونك عن الأنفال ما هذا الجمال قل الأنفال لله والرسول ما شاء الله فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. أحسن الله يفتح عليك وأطيعوا الله ورسوله إن
بسم الله الرحمن الرحيم صدقي يسألونك عن قل الأنفال لله والرسول حلو ما شاء الله. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. هذا الجمال، ما هذا الجمال. تعال خذ كمان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. يسألونك عن الأنفال
قل الأنفال لله والرسول يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم كمال يا جي كمال يا جي اللهم زد سيدي يا حبيبي ما شاء الله ما شاء الله माशाल्लाह दांत खुल कर दीजिए और भी दांत देंगे अच्छा और भी दांत सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह بسم الله الرحمن الرحيم ما هذا الجمال ما هذا الجمال ما هذا الجمال بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال أحسن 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 بارك الله في بارك وصوتك وجمالك فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم يسألونك عن قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين بسم
يسألونك عن الأنفال بسم الله يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم نظرت قلوبنا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله اللهم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن قل الأنفال لله الله أكبر ما شاء الله فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا
فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. ما شاء الله وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى أحسن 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 ما شاء الله ما شاء الله. نورك الله حياك الله. هذا الجمال يا حبيبي. يسألونك عن قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
मदियन को पढ़ा है और ये आयत कोई न पढ़ याद तरन्नुम याद तरन्नुम قول الله تكرم كذلك نحن مستعدون مسجد की बरकत अल्लाह के घर فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم أحسن يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا ما شاء الله ما شاء الله الله يفتح عليك حياكم الله رب حياكم الله رب آمين يا رب آمين يا رب يا رسول مرحبا مرحبا ما شاء الله مرحبا مرحبا فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون أحسنت وأجملت يا شيخ اللهم أهديك الذين يقيمون الصلاة
أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. نعم والله أحسن. أولئك هم المؤمنون حقا لا شك ما شاء الله لا شك. لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. سنة يا خير اللهم اجعلنا الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ما شاء الله ما إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. ما شاء الله الأول في هذا الوصف. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. سنة أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق أحسن أحسن. وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها أحسن أحسن. ما شاء الله شيخ شعباني شعباني. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. नारे तकबीर, शान कुरान, अजमत कुरान, ईदी शाबान, नारे तकबीर, ताजो
فيا أيها القارئ به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى فما ظنكم من نجل عند جزائي أولئك أهل الله وصفة الملا أولو البر والإحسان والصبر والتقى حلاهم بها جاء القرآن مفصلا عليك بها ما عشت فيها منافسا وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا فمنهم بدور 7 قد توسطت سماء العلا والعدل زهرا وكملا لها شهب عنها استنارت فنورت سواد الدجى حتى تفرق وانجلى ما شاء الله بارك الله في عمرك وصوتك وجمالك الله يحفظك من كل سوء ما شاء الله كل كده دي وباي ما شاء الله آخر كذا آخر كذا آخر كذا إيه नहीं भाई بسم بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله किसी ने भी आगे नहीं आना है भाई तकलीफ नहीं देना है मेहमान है